هلا بال pimps. اذا you can notice، اول شي فلوسي فوق 114,000. انا actually جمعت 90,000، بعدين شريت كل ال cookware اللي قاعد تشوفونهم، كل الاغراض شريتهم وكل ال recipes، فتقريبا خلصت فلوسي، بس جمعت فلوس مرة ثانية. في اشياء جديدة صدتها، صدت piranha ولقيت المارلin مرة ثانية. لازم اصيد الصبح من الساعة 6 الصبح ل 12. وهذولا اللي تبيع شو اسمه ال bait، كانت تبي مني carp او carp، بس مو هذا carp الثاني العادي، وكان عندي واحد بالثلاجة فاعطيتها اياه كانت تعطيني 5 من هذا. شنو بعد؟ يا وكل الاغراض اللي فوق وهني بعد، شو اسمه، شريتهم من المطعم، هو يبيع اغراض فشريتهم. بس اللي ضحك ان 3/4 ال recipes شوفوا ناقصني شيء، ناقصني شيء، ناقصني شيء. فيعني ماني فاهم، شريت كل ال recipes اللي قاعد يبيعهم وما اقدر اسوي ولا شيء. ف what the hell يعني. إيه. اليوم اللي قبل مال ال chicken contest، انا hoping ان ال chicken contest نفس ال bug، انه مو شرط، يعني مو على ال love meter. شوفوا C 34، حتى ما وصل 2 hearts. وال cow هذا أو ال cow yeah I guess توقعت انه راح يصير اكثر من ال sheep، لان I can milk هم كل يوم، وال sheep، بس اقدر اقصه every 3 days او شيء كذي. وحصلت item جديد اللي هو searching cane. ال cane، ما يسوى اوريكم اياه، بس I guess اخذه اوريكم اياه، ليش لا. شنو بعد فيه؟ ما اعتقد فيه شيء، بس قعدت يمكن 4 ايام او ما ادري كم يوم اصيد the same fish. اوكي. توقعت cutscene بس I guess ماكو. زين. اوكي انت اليوم كله sunny صح؟ ما I guess ما تدرون لأنه whoops. ممكن توخر. صراحة ما لي خلق اطلع كل ال chickens برا، too much. اشيل chicken وادش واطلع وادش، صراحة العذاب. ال cow Jesus، علشان اطلع ال cow. اوه يا بالنص كان في طماط، بعته. والله ودي I farm مرة ثانية طماط، بس احس ما يمديني، ما ادري كم maybe يمدي. Yeah يمدي. انا ابي ازرع طماط عشان اخش عندي طماط. I guess. Let me see, let me see. انا بال fridge حاط طماط. اوكي ما عندي طماط. خلنا هذا الكلب. شنو سميته؟ دي. D47 ولا شنو؟ هاي شوف. よしよし。 Yes، D47. بس ابي ما رحت حق ال cows وهذا. Okay. Oh boy. I guess تدرون شلون؟ Okay. إذا لاحظتوا عندي 1 star وعندي half star. ال 1 star هو C 34، وهذولا من C 35 و 36، لأنه هو يحبني ال friendship وياه أكثر منهم، فيعطيني better eggs، فشوية قاعد يغثني لأن taken 2 slots، فراح أبيع ال eggs هذولا ال half، و I'll keep أصلاً why did I bother وشريت more chickens؟ ما أحس إني I need that much، that many eggs. Okay. So for example الحين خلينا نقول أنا أبي الدكتور. خلينا نشوفه وينه بال map. الدكتور I guess بال east. انزل. أو استخدمته بالغلط بس okay. It will point me وينه وأقدر ألحقه. Which is God damn it. خلاص let me use the door. يلا. Sorry بس God damn. Yeah، اليوم sunny وباكر sunny. اليوم Monday. 10 AM. I guess ما راح يكون بالهذا. أوه. Man، وايد items. علشان أصيد سمك بسرعة شريت bait. وصدق it helped وايد. Hello. اليوم ال contest فما له داعي أسوي شيء. إيش كثر عندي snacks وايد. ليش الشايب هني؟ دن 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 دن. نحتاج wood. أوه. أنا قاعد أحاول أزيد ال friendship ويا، ما أدري شو اسمها، اللي عندها ال fishing shop أو ال fish shop. Whoops. لأن توقعت ما أحتاج full charge. Full charge بعدين half. Damn it. I guess أحتاج ال full charge. لحظة، حق ال contest ما ادري لازم اشيل my chicken واوديها لهناك ولا what's the deal؟ شوية زهقت من هال soundtrack صراحة. خلنا نروح ال farm. الحب هني وينه؟ وين ال gadget؟ وين ال gadget؟ حوم الحب. ما مداها تطلع من هني. Yo. تكفى قول عندي milk. Please. God damn it. ما عندي milk. ماكو contest اليوم، ليش الكل شي chill وما حد يروح حق ال event؟ I guess الكل عند ال event. Okay. خلينا نروح حق ال event نشوف. ليش ما استخدمت ال portal؟ ليش؟ خل اسوي save. Hello. Okay. Yes. What the hell? ما راح اخسر، ما راح افوز. هذا كان نفس شنو ال event؟ Turnip. Yeah. C34. أنا third place، no way. أنا Hey, أنا third place. Yeah. Who cares? Who cares? يعجبني ان this generic ass guy هو first place. Wow، اسمه Chicken Ace. No shit. I had no chance to win يا أخي. I guess in trophy and I joined the contest. Next year إن شاء الله. Either the same event. أحس next year summer مو نفس ال event، ما أدري ليش. هذا للحين ما خلص. شنو عنده ديكور؟ إيه. ودي هذولا، انا احب شي سوالف كذي. Yeah، هذا اللي I used كل ال gold. من زمان رايحين mining، لازم we mine soon. よく来たな。 شو الفرق؟ هاي وللحين ما عندنا beehive و ما اوه هذا غير، صح؟ هذا يعني اقدر اخليه برا. انزين، احس السوالف حق واحد يعني حده invested بال game. انا ما احس ان I'll care about my farm لهالدرجة. Okay، maybe هذه حلوة. Why do I need 5 eggs to build a wooden sign؟ شلون؟ Why do I need milk حق sign؟ ترى ال game dumb shit. ال horse ياكل carrots. انا ما عندي horse اصلا فما يفرق، بس انه هم ما عندي carrots. هذولا I get، يعني اذا I'll explain بعد شوي. Because اذا عندي a big ass farm، اذا كل هذا مستخدمه احتاج احط مكان عشان ادري هذا ال turnips، هذا ال tomatoes، ما شنو. بس انا يعني half assing ال شو اسمه. لحظة، I can harvest. وي. Oh yeah، ذكرتوني. خلنا نروح نشتري طماط. اليوم الفيديو راح يكون، ما اتوقع راح يكون طويل. 1000 حق طماط. I'm taking 5. على ما اخلص السمر خلص اصلا وما راح اقدر ازرع الباقي. نحتاج ال hoe، نحتاج شيء ثاني. شنو هذا؟ اوه okay. 1 2 3. حتى weird، شو اسمه ordering، بس يلا عادي. انزين. اعتقد باكر هو المفروض يكون كم ال stamina مالي. ال dog عنده شيء مني ولا what's the deal؟ ولا مرة شفته يطلع شيء من الارض. المهم for the chickens احنا we're gonna take care of C34، بس الباقي الكل ما راح اطلع من برا. Too much work. خلوا اوريكم شلون ال cow. Jesus، لازم امسك ال cow والف ال cow. Oh my god. وبعدين yeah too much too much. Same thing مع ال sheep. Okay، هالمرة ما راح ناديه. هل أبي أصيد سمك ولا يا ما رحت اكلم هذه. Hello. كم احاول ازيد ال friendship وياها. والله ما ادري. I guess اروح ال river. ها في fruit. نحاول نصيد any fish anything حاليا. شنو ال contest الجاي؟ ما كان contest صح، كان شيء fireworks او شيء كذي. راح احاول اصيد شيء ويا bigger silhouette. انا احس هذا crayfish، ما ادري ليش، ما ادري شلون crayfish that small، بس okay. اوه that was fast. Something good. Okay, snakehead، ليش لا؟ وين يكون في fruit ثاني؟ اتوقع هني. Yep. Ginger. Take it. Yeah, بس anyways، نفس ما كنت قاعد اقول، اتوقع الفيديو اليوم راح يكون shorter من الباجي، و I'll use a bait، ليش لا؟ و لأن هالمرة أنا قاعد أسجل 6 الصبح، العادة أسجل 4 AM أو 5، هالمرة 6، ف probably راح يجيبون لي breakfast. ما أشوف ال silhouette عدل، بس ما راح آخذ. راح يجيبون لي ال breakfast probably anytime soon. Okay، هذا looks big. God damn it. يسوى بعد one more fish. يلا. The lake. أنا taking the long way. Oh. Oh my god. لا والله it's god damn it. حد late. لا لا خلنا نمشي. أنا طبعا ما عندي stamina وايد، 20. خل انام. احب احلى شيء بالكلب لما ينام. Sleep. هلا بدوغو. يوشي يوشي. Give snack. هو الثاني اليوم بس، ما ادري اذا بطلع ولا لا. عندي ود انا وياي ولا شيء. Yo peeps. أنا وين ال snacks؟ أنت منو؟ أنت 34. يسوى طلعة؟ Fuck it. يلا. ترى ما يسوى أطلعهم، بس I think يزيد ال happiness أسرع. That's it. ما يسوى at this point. المفروض أخليه داخل خلاص، لأنه ما في contest حق ال chickens، ف what's the point؟ وين ال watering هذا؟ Oh my god. 1 2 3. انا ايه هي صح، كنت خايف قاعد يقول ليش. Oh what the hell، خلص الماي. قاعد اقول شنو صار، سويت charge. اوه يلا كا، there you go. هذا tomatoes، هذا tomatoes. انا what did I buy? Did I buy? I bought tomatoes. I bought more tomatoes بالغلط. اللي طافكم sunflowers. Okay. يلا يلا عادي. خل احط الاغراض. احط tomatoes، حط these. انا already عندي one snake head، ف I guess I'll take هذا واحط هذا مكانه. ال egg okay. حلو. Bang! من أولها milk in it. Full combo تو. Talk. Okay. Oh boy, routine is killing me. وأنا still surprised هذا ما خلص ال horse shit. دقيقة. Okay وصل ال breakfast. المهم I think الحين في كل فيديو I take a pause. زين شنو نبي نسوي؟ ابي بسرعة بروح ال hospital بسرعة. هو hospital ولا clinic ولا clinic. بطل الساعة 10. Okay never mind. Actually اقدر انام يم ال clinic، ازيد ال stamina شوية. Okay so خلينا نشوف 71 1 hour راح يزيدني. Okay 10. Amazing. Yo. Yes. Might make you feel better or worse. هذا ال animal medication. أحس I should. I'll buy one. Two. أحس I need one يعني حق emergency ترى. لما ال hospital يكون مسكر. I'll buy two يلا. حد يستنجي. صدق عندي فلوس وايد بس هذا because يعني ال summer fish. لأن لما يخلص سمر خلاص that's it، ما راح اقدر اصيد that fish وما راح يصير عندي that much money to play with. Drink this and you'll be back in shape in no time. Anyways، هذا اللي يزيد maximum stamina. Let's do this. ليش يضحك؟ そうだ。 ليش؟ المفروض اشربه، ليش كليت the whole thing؟ なるほどね。よかった。ありがとう。もしかして。 Mix this with this and でもね。 if I use this. それじゃあ。 Okay, so مفروض yeah, max stamina 105. هذول ال stamps. هني كل شيء فضيحة. Friendly cat, horse, bear, squirrel, rabbit. Oh damn، عندي كل ال friendship stamps. Let me save. ايه، طافكم اليوم وانا قاعد اصيد سمك ولا ال game crashes وما كنت مسيف، فعدت كل شيء سويته. فيخت صرت شي اصيد 1 fish اسيف، اصيد second fish اسيف. What else؟ شنو نبي؟ اهم شيء ال cooking، ال cookware عليهم stars، so كل ما I use them they get، يعني I get better with them ولا شنو؟ وين okay. こんにちは。 今日はどうしたんだい？ ابي the same one. Oh, Jesus. 10. God damn it. I'll buy it. على طول cutscene ثاني. ね。実は。 Oh, she made it? Oh. いただきます。 Oh. ごめんね。大丈夫さ。 طبعا شوية hoping ما يزيدني بس 5 يعني. هي هي هي. كمان على الأقل زيدني 10 يعني help me out شوية. Oh boy، زادني بس 5. 今日はどうしたんだい？ Oh boy. Do I buy it? 15,000 يعني it's a lot. Yeah, ولا لا. I'm good. よっと。 Anyways، أنا have to يعني stop recording بعد شوي لأن ما أبي ال eggs get cold. Oh, fireworks first. أنا I wanna buy ال medicine ف I'm fishing. These 3 days I'm gonna fish. و yeah, I guess next time راح نشوف ال fireworks و after ال fireworks راح انا ما ابي I fish وياكم وايد، واذا I'm gonna fish يعني اصيد شيء جديد او شيء different على الاقل. ف yeah, we will يعني we'll fish, we'll hunt, we'll mine. راح نسوي hunt، يعني قصدي catch bugs, we'll mine, cut trees، يعني كل شيء. بس انا I guess I'll have to do ال fish more علشان اشتري ال medicine. انا surprised البيت للحين ما خلص. Oh yeah, actually البيت متى يخلص؟ احس the next day، فما ابي I stop playing الحين اذا the next day يخلص okay. ما يصير I cook شيء بروحي. I mean I ادري يصير بدون recipe، بس شنو يطلع لي يعني؟ Let's say خذيت eggs. وين الطماط؟ بيض طماط. يصير لي بيض طماط. Can I do that يعني؟ You know what, let's save. لأن أنا ما عندي مشكلة I waste the eggs، بس tomatoes لا I can't waste them. ف let's see شنو يصير. Freestyle. طماطة وبيضة. Cooking tool. طبعا fry pan. يلا. How many? One. Yes. What? Are you kidding me? بيض طماط is not a thing. بيض طماط مو موجود بال game. احنا already يعني we fucked up، فخلنا ناكله. ها؟ What? انزين. اها. I had to. هو ال dialogue هذا يعني when you run out of stamina، فالمفروض يعني لو أنا I was chopping wood وخلص ال stamina مالي راح أطيح. فشوي it doesn't work مع اللي سويناه احنا إن كلينا. وهم I think إذا ما نمت يصير the same thing. أعتقد إذا صار الساعة 5 وكم؟ وتسعة وخمسين دقيقة we will collapse, which is funny يعني. احنا اي لحظة، احنا اي يوم؟ What day is this? Hold on. No way. No way. لا، hold. لا، لا. I'm not wasting a whole day. This is bad. Anyways, I guess, يعني for the sake of cooking something يعني let's cook هذا. Pudding, استغفر الله. الحين pudding و crème caramel the same thing. لحظة شنو مكتوب؟ Cost 180. 180 what? Money? Why? أنا cooking at home. Yeah, يلا. Wow. Wows. أنا حتى يعني not even interested in eating the pudding, so we sell the pudding. Yeah, I guess. ولا تدرون شلون؟ We sell it. في anything else؟ لحظة، هذا ال stuff اللي كان he was gonna pick up وانا حاط ال medicine من صدقي. Thank God لاحظت. حد اي واحد منكم كان مركز probably was freaking out، صح؟ What else؟ يلا علشانكم I'll waste هاليوم و will يعني تبون نروح mining ولا ادري اني قلت ما بي I catch fish وياكم، بس I was talking about the specific fish. كمان okay، نروح حق ال monkey. سناك. よしよし。 Okay، اللي انا الحين hoping يصير اني اصيد piranha. I'll use a bait. يلا no way، هذا piranha طبعا، لان الحين piranhas كبار ولا صغار؟ انا دائما I picture ال piranhas يعني very small. يلا هذا piranha، piranha tank. Okay, never mind. Carp، كنا نحتاج carp اصلا، so ما فرقت. Oh yeah, reminds me، لما رحت حق ال shop owner هذه مالت ال fish، لما كنت جايب ال mug bad، ما ادري شو اسم ال fish، mug واد، تراني شنو قاعد اسمه. Anyways، لما جبت that specific fish لل shop مالها، صار في cutscene انه we can make a fish print. ما ادري شنو ال fish print 'cause ما اعطتني شيء، بس she said ان اذا I caught another big one, yeah, she means a different fish، يعني طبعا اجيب لها اياه. So هذا اللي راح نسويه الحين. اول شيء خليني بكل شيء عندي like these. مبنجة، سميتها تو مقواد ما شنو. ما عندي space صح؟ دقيقة، اصلا هي open اليوم؟ Yeah, Tuesday she's open. هي I think المكان الوحيد اللي kinda حافظ ال days اللي open فيه. Let me check، ماكو شيء غلط. Yep. Okay. I mean, she already sold Mbinga. Mbinga, sorry. أصلا ما أدري إذا قاعد يقولها صح ولا لا. Okay. I think تبطل الساعة 2. Yep. We can catch something بس إيه. Actually يلا يلا let's catch something. Big ولا small ما ادري. Okay, we'll catch هذا. I'm hoping يكون squid. ما عندي squid بالثلاجة. God damn it. No cutscene. God damn it. Yo, lady. Would I buy some of these? We'll buy 20. Bang. Well, I guess none of them. يمكن لازم أعطيها the fish. والله ما أدري. أو aloe vera. Again. ما أدري إيش أقول aloe vera. Aloe. God damn it، بالغلط. عاد أنا لأني شايل that many fish مفروض ريحتي ass. Actually عندي octopus أنا، so ما نبي two. I'm good with one. What else عندنا؟ You know what? ما نبي crayfish وايد. I'll take هذا وأجيبه مني. أنا only keeping these two لأن 4 stars فليش لا؟ انزين. Carp I'll keep it عشان إذا هي تبي carp ثاني عشان تعطيني one of these. في شيء غلط ولا؟ الآن. I guess نروح mining. البريكفاست مالي is dying. الله يسامحكم. تكلمناها اليوم ولا لا؟ I can't remember. Oh, I guess لا. Okay. الماينز. الاستامينا مالي 81. Good enough. Copper، شو اخباري؟ عاد at some point احس I have to do a silly move اللي I save، بعدين احاول القى الهول، بعدين اسوي load واروح حق الهول على طول. لان ابي الجولد والامرالد وما ادري شنو، وما يطلعون هني، يطلعون تحت. بس احس ما ادري، احس it's too dumb to do شي قدامكم. ف at some point انا بس I'm gonna have to focus on mining نفس ما كنت focusing على الامبنجة. God damn، ايش دعوة يبغى الحين يطلع هذه. Oh my god. يلا لا خلينا نحاول ما نلقاه لين اخر شيء. انا احس ان هذه هي، so let me just do this. God damn it، كنا one away. في مرة سويتها شيك انه full، بس ما كنت قاعد اصور. Junk. اعتقد I finally know ال junk حق شنو. These guys ما عندي ولا واحد منهم، بس they like junk. شيكت online، well, ما شيكت اونلاين، كنت قاعد احاول اشوف، قاعد احاول لان what the hell؟ وين ال gate الثاني؟ Oh no، both gates مو هني. قاعد احاول اشوف ال fish shop owner، ال fish print، ان what's the deal مع ال fish print. يعني ما لقيت info، بس انه لقيت list انه هي she likes marlins عشان يزيد ال friendship مالها، وبعدين شفت انه في these guys like ال junk. Hello، عندي شيء؟ Nope. شو اخباري هذا Big G؟ يصير احط داخل؟ احس Big G راح يكون من اخر ال characters اللي الفل ال friendship وياهم، انا ما احبه اصلا. أحس I should catch ال bug، بس إيه بس I'll catch هذا، ليش لا؟ في shark بالسمر، انا متأكد في shark، بس ما ادري اذا راح اصيد واحد. I doubt it. طبعا اكيد ال shark راح يكون big silhouette. فيلا راح اقعد ليه اخر اليوم، ما راح اسوي شيء الا انطر ال shark اللي ما راح يجي اصلا، ف pretty much راح اضيع اليوم، بس doesn't matter لانه oh actually it matters. بدال ما اضيع اليوم كله الحين اقدر اروح اصيد الامبنجة. Come on تكفى يا اخي، the ocean sucks بال game. Small. شنو في اشياء small؟ Sea horse كذي شيء غبي. يقولون ال shark يطلع بالليل. الفير maybe. جو شي الساعة 2 الفير. متى آخر مرة سيفت؟ أتوقع قبل لا أبلش mining، so أنا كنت مفكر أسوي reload لأن طولنا، لأن we wasted the day يا أخي. عادي عادي، مو عادي بس whatever. Oh my god. عاد ابي squid، ويمكن هذا squid. اتوقع الصغار mackerel ما يسمون. يلا يا ال shark، God damn. Actually maybe ال shark يحتاج a better fishing rod، صحيح؟ يمكن يحتاج صنارة silver. Fuck it، خلنا نصيد هذا. كمان squid، يلا squid. God damn you. Let's see، متى آخر مرة مسيف؟ Yeah، 10. So شوفوا إذا الحين the next day ورانا ال horse thing I'll save. إذا ما ورانا we'll call it a day وأنا أعيدها اليوم اللي ضيعته. Sleep. おやすみ。 أنا might as well يا أخي، طحت غشيان من البيض طماط وخلاص. يلا. こんにちは。 Hello Nobi. すごいわ。 Yeah. 実は。 Yeah. Uh-huh. もちろん。じゃあね。 تكفى stay هني. No, stay هني عشان اخذه منك. God damn it. Oh shit، نسيت ال chicken outside. والله she laid the eggs, so who cares. Sorry C34. Oops. Oh. وين ال My bad. انزين. This guy للحين ما خلص. Unbelievable this guy. شنو ما صار 5 days؟ شنو هو كان 15 days ولا شنو؟ المهم like I said، إذا ما شو اسمه I'm resetting the day. ف الحين day 16. Yeah. Yes. ドラえもんのび太の牧場物語。 Anyways, see you next time مع ال fireworks event.